بعد 22 سنة إنك بتلمس وردة. شادي تعرف على والده داخل الأسر. وين حدود الحرية وين حدود السجن؟ أنا شعرت إني يعني بس في الهوية بقى مكتوب إنه ابني. حلمنا كثير إنه مروحين. يعني بترفض يعني جبالها شوف تطلع شيء، ترفض حياة العبودية. وبكل هذا ابنك اللي بده يروح؟ قلت له وبلشوا يضربوا، فأدركت إنه ابني مروح. تعالي هون. يما البسس، نقطة ضعف البسس أنا. تحب البساس؟ نقطة ضعفي بحكي. في بالسجن بساس؟ يما لو أخرفك هالقصة. خرفني. بس هذا القميص هذا السجن شو عمل فيك كمان شادي؟ هذا الباب باب الزنزانة مدير السجن راح يفتحه غصب عنه. قصص الحرية المنتزعة في فلسطين المحتلة كثيرة ومتنوعة، ومنها بنقدر نستلهم معاني للصمود، للقوة، للتحدي وللألم كمان. اليوم احنا موجودين في قرية تسمى القرية العصية، قرية كوبر في قضاء رام الله في الضفة الغربية المحتلة، لنتعرف على إحدى هذه القصص. قصة شادي البرغوثي الأسير المحرر هي قصة تعبر عن الحرية المنتزعة أباً عن جد. كيف أباً عن جد؟ رح نعرف أكثر من خلال شادي، ورح نستكشف أكثر معاني الحرية والسجن في فلسطين تحديداً في الفترة الأخيرة. كثير صرنا عم نشتبك مع مصطلح ومفهوم حرية وسجن. وين حدود الحرية وين حدود السجن؟ اليوم رح نفهم أكثر من خلال قصة شادي البرغوثي. مرحبا شادي. أهلا وسهلا فيك يا أختي. يعطيك العافية. الله يعافيك. إحنا موجودين في مكانك المفضل في جبال قرية كوبر اللي أنت عملياً ما انقطعت عنها طوال هاي السنين. بالبداية بحب تعرفني عن حالك بالطريقة اللي أنت بتحب تعرف فيها عن شادي، وبعدين منبلش الجولة. أنا بحب أعرف حالي إنه أنا ابن الأسير فخر البرغوثي اللي هو المحرر بصفقة شاليط اللي أمضى 34 سنة. بحب أعرف حالي بوالدي لأنه هو يعني بالنسبة إلي هو مفخرة اللي أنا بعتز فيه، اللي هو بالنسبة لي هو مرايتي. أنا لما بدي أشوف حالي بتطلع بوجه أبوي، بحب يعني كل رسماته كل تاريخه حتى بالجينات بحب أكون أشبهه، أكون فعلا اللي بيحكوها ذاك الشبل من ذاك الأسد. فأنا إن شاء الله يعني خلص أنا بدي أكون الشبل لهذا الأسد. فأنا بعرف حالي مش كشادي، أنا بحب أحكي إنه أنا ابن أبو شادي، ابن فخر البرغوثي. هي أنت امتداد لفخر البرغوثي بالمعنى امتداد للتاريخ، امتداد للتاريخ والأثر وبصمة وموقف فخر البرغوثي ودربه. ولكن أيضا شادي هذا الامتداد شو اللي بيميزه؟ شو كانت سيرة حياته حتى هذه اللحظة اللي احنا موجودين فيها اليوم في جبال كوبر وبنستنشق هواء الحرية حتى لو كانت حرية مجزوءة؟ مين أنت شادي كمان؟ مهم نعرف، وهذا جزء من سؤال أو الإجابة على سؤال امتدادك لوالدك. شادي يعني هو تفضل. شادي فرد من أفراد الشعب الفلسطيني. شادي هو عايش تحت الاحتلال، تحت هالظلم. شادي من هو صغير بس يعني نموذج من هالنماذج الفلسطينية ومن الأسرة الفلسطينية. شادي تعرف على والده داخل الأسر. شادي لما انسجن والدي كان عمري سنة، أخوي كانت أمي حامل فيه. يعني شادي بلش يكبر معاه حلمه وطموحه إنه تعرف على والده بهاي السنين الطويلة. إنه أنا عرفت والده وعشت مع والدي بعد 25 سنة من أسره. فحكيت لك يعني إحنا عشنا في ظروف غير طبيعية نتيجة اعتقال والدي، عمي شهيد، عمي مبعد. فكانت وزيارات الاحتلال يعني خلينا نحكي والاقتحامات للبيت عندنا متكررة. فكانت يعني في إشي بيكبر جواتي إنه إنسان أنا مش طبيعي، لا بالعكس في طريق، في جينات جواتي إنه لازم أنا بشبه والدي أنا وأخوي. يعني في طريق اللي مشاه والدي أنا رايح بالاتجاهه. يعني أنا يعني صح التعليم، كملت تعليم ودراسة، صح إنه كان عندي مشاريع وبنيت كان في مشروع زواج، إلا إنه في طريق وفي درب هو اللي إيش
سيطر علي، وهو خياري الأول كان والأخير. فرحت باتجاه إنه لازم أشوف أبوي، إنه لازم عملية التأخير والإفراج عنه بعد يعني عدة محطات من أسره اللي هي مرحلة أوسلو. أول إشي أبوي بال85 تم رفضه بعملية التبادل أحمد جبريل، كنا موعدين إنه إيش راح يكون معنا، فكانت التحضيرات تم رفضه. استقبلنا أوسلو، وعدونا إنه أبوك راح يكون معكم خلال شهر شهرين ثلاث. خلص أوسلو تقريبا 3-4 سنين من ال93 لل2000 وعمليات التبادل أو عمليات الإفراجات تاعت السلطة، إلا أنه أبوي برضه كمان إيش تم رفضه. صارت انتفاضة الأقصى، أنا كان شوي كنا على المحك إنه انخرطنا في انتفاضة الأقصى أنا وأخوي. وبعد سنة سنتين من الانتفاضة تم أسرنا نتيجة خلينا نحكي مقاومة الاحتلال، وفي تفاصيل ثانية. يعني أنا انحكمت 27 سنة، أخوي 4 سنين. كان وقتيتها تهديد بهدم البيت، عدم اللقاء مع والدي، اعتقال والدتي، إنه كعائلة. بس أهم إشي إنه أنا لازم ألتقي مع أبوي. كان هذا هدفك؟ طبعا، مش إنه هدف بس، إنه يعني بمعنى السجن كان خيار. أكيد. يعني أنا كان الموضوع إنه في قناعة، في مبادئ، إنه أنا بالنهاية أنا برفض الاحتلال، برفض حياة العبودية. أنا ما خلقت مشان أعيش عبد عند اليهود، هاي أرضي، أنا بدور على كرامتي، على حريتي، على حرية شعب الناس. هاي كان بس إنه برضه في النهاية إنه أنا في إلي والد أنا ما شفته، ما تعرفت عليه. أنا انحرمت من أبوي أنا وأخوي 8-9 سنين، ممنوع زيارته، ممنوع. أنا بعرفش أبوي، هو بعرفناش. فلما تم أسرنا انجمعنا بسجن اسمه عسقلان بعد 6 شهور من أسري. يعني بعد ما انحكمت انجمعنا بعسقلان أنا وأخوي. أجا اسمنا إنه أنتم منقولين من هدريم على سجن عسقلان. فلما أجا اسمنا هانا شوية بلش عملية الاشتباك الداخلي في العقل. يعني معقول بدنا نكون مع بعض بالسجن؟ معقول يعني بدي أنام عنده الليلة أنا وأخوي؟ معقول يعني اليوم يعني في إمكانية أحكي يابا، يا أبوي، أي إشي؟ فهاي انحرمنا منها. أنا كلمة يابا ويا أبوي وإشي هاي ما هيش على لساني أصلا. يعني أنا ما يا أمي ويا أمي 26 سنة، أمي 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 أمي، هاي هي بس المهم يعني لما دخلنا سجن عسقلان وصلنا الشباب إنه هاي أولاد أبو شادي هيهم تحت بالأمتنة اللي هي غرفة الانتظار للدخول للقسم. يعني فبلغنا ممثل الأسرى إنه ما تحكيش لأبوي، بس خليها مفاجأة له. فلما وصلنا القسم هم إيش طلعوا أبوي من الغرفة. هاي كان أول إشي. فهو بيعرفش مين جاي، فشافنا من المردوان حوالي كنا نبعد عنه 15 متر. فشاف 2 جايين، يعني هو بفكر 2 أسرى إيش جداد يعني جايين. فصفن هيك من 15. الأسير شو بيحكي له؟ بحكي له أبو شادي، قال له هدول أولادك شادي وهادي. انصدم، احنا بنعرفهم، يعني أنا بعرف شكل أبوي. فبس احنا لما حكى له إياها هنا صار الأكشن، هنا صار الفيلم. المهم كلنا أنا وأخوي وهو ركضنا على بعض. أنا يعني هنا هو أول لقاء أو لم شمل الأبو مع أولاده. فاختلطت المشاعر. يعني صرنا بتعرفي كيف يعني شو بعد 26 سنة إنه الواحد يلتقي مع أبوه أو الأب. يعني خلينا نحكي الأب يعني يلتقي مع أولاده 2 الوحيدين. يعني فيش عندنا أنا وأخوي. ودشرنا أنا عمري سنة وأخوي لسه ما كان أصلا بيعرفوش، يعني دشروا فيش هادي أصلا، ما كانش هادي أصلا. يعني لما انسجن لسه بيعرفش إنه أمي حامل أصلا يعني. وفجأة له إحنا أطول منه، شو فيه؟ طب أنا دشرتكم سنة وواحد لسه يعني وأنا أطول منه وأخوي أطول منه. فهاي شوية شافها شو فيه؟
اشترهم اطفال، هذول اليوم اطول مني، فصار حضننا وصار يبكي، صار يعيط، وطبعا الاسرى كلهم صاروا يعيطوا. بس بس كيف السجن، مفهومك للسجن بهاي اللحظة؟ أنا عادة السجن هو بمنع، بهاي اللحظة هو جمعكم، فكيف بتصير أفكارنا عن الحرية هسه بعيدا عن والسجن؟ المكان صار مني ورا، السجن بطل له معنى. يعني بغض النظر، أنا يعني حكيت لك إنه أنا بهمني إنه أشوف والدي تحت الأرض، فوق الأرض، بالسجن، بزنزانة، برا، على القمر، المهم أنا لازم أكون مع والدي. فكانت هاي محطة، صح. أنا يعني أنا مش يعني إنه كثير مبسوط إنه أنا أشوف والدي بالسجن. أنا كل التحضيرات أصلاً إنه أنا برا السجن، أنا سنين وأنا أستنى فيه، ونحضر إنه الأسبوع هذا بده يروح مع في أوسلو، والأسبوع الجاي بده يروح في صفقة مع لبنان وحزب الله أيام عمليات الأسر. إنه تيجي أنت اللي كنت تفكر فيه وتستنى فيه واللي حضرته واللي أنت جاهز إله عكسي يجي، هنا كانت المفارقة وعدم الاستيعاب. يعني مش مستوعب، أنا بدي أبوي يطلع، مش إحنا نروح له، إحنا بنستنى فيه، وحضرنا حالنا إنه إحنا عملية الاستقبال. فهاي صارت مش ردة فعل، هي حكت لي إنه لما صارت خلص، المهم إحنا عندك يابا، تكلكش، هاي جيناك، إن طولت علينا مش مشكلة، خلص هاي أولادك أجوك، مش راح نخليك لحالك. يعني أمي عشنا معها 25 سنة، هسا إحنا بدنا نعيش معك، تسألناش ليش وما تسألناش شو عملتوا، في النهاية إحنا أولادك. إذا سلكنا خط ثاني أو مسار ثاني معناته إحنا مش أولادك، معناته في شك في الجينات، فإحنا نفس الدرب ونفس الطريق. فحكى فعلا، حكى إنه أنتوا أولادي، هذا اللي بعرف فيكم. فصارت اللقاء وجمعنا. بس وقتيتها هو يعني أنا أسير حكى لي بعدها، يعني بجزء بساعد زمان، وإحنا قاعدين معه على التخت على البرج، طبعا بيحكي له بس بدك تحكي لي، أخذوا على جنب بروح، كنا بس شو بده يعمل، بيحكي له بس مين شادي وهادي، مين شادي ومين هادي. فبعدها اكتشفت، قال له هذاك شادي وهادي، هو خرفني الأسير، قال لي ما عرفش يميز مين هادي وشادي. احنا طبعا أنا وأخوي نشبه بعض يعني في الطول والعرض والشعر، وكان أبوي له تقريبا مش شايفنا حوالي 8 سنين، فيش زيارات، ممنوعين أمنيا. فتعرف علينا وخلاص وحفظنا ومشت. هاي السنين عشت معاه 7 سنين. اخوي جوا الغرفه، نفس الغرفه، انه 7 سنين انا وياه، واخوي 4 سنين، اخوي حكمه كان هادي، وانا 7 سنين، وعشنا حياه الاصدقاء من الاخر. انا حكيت له كنتوا موجودين بنفس الغرفه؟ بنفس الغرفه جنب بعض، يعني له تخت وانا تخت جنب بعض. يعني لما اعمل كاسه نسكافيه اعمل للثلاثه، لما بدنا نسوي اي شيء نعمل 3، لما بدي العب شطرنج انا وياه في شيء. بس هون بلشت تتعرف على والدك، صح؟ صحيح. هاي بداية الساعة اتعرف على والدي، بلشنا شوي انه تستكشف مين والدك طبعا في داخل السجن. مزبوط. كيف كانت هذه الرحلة؟ قدرت تنتزع كل معاني الوالدية اللي حاول الاحتلال كمان انه هو ياخذها منك او يسرقها منك؟ اكيد، هو يعني الاحتلال سرقها اصلا. يعني انا لما بنسجن عمري 25 سنه، اكيد في مرحله هاي ال 25 سنه سرقها. يعني سرق، بتعرف انت يعني الطفل بحب يعيش، يعني بالنهايه صح دور الام كانت تلعب دور الام، هي الاب وهي الام في نفس الوقت، بس تغييب الاب يعني انا هاي فقدت الطفوله، انه ابوي يعني فيش ذكريات، انا وابوي واخوي يعني صفر ذكريات. يعني طب فيش بدي اتذكر يعني ابوي، يعني لا اخذني مشوار ولا طلعني ولا ضربني ولا حكى لي ولا جا سال عني في مدرسه ولا شيء. يعني شو بدي اتذكر؟ انا كل ذكرياتي مع ابوي من خلال شبك الزياره. انا تعرفت على والدي من خلال الشبك. بس هاي الصوره، يعني كيف بس انت بتشوفي حدا، هذا اطار التلفزيون تحضري هيك، فيش ذكريات. يعني حتى انا لما انسجنا، يعني ابوي ما عملنا تقريبا انه اولاده، صح هو داخليا اولاد، بس احنا رحنا يعني باتجاه انه اولادي واطفال، هاي مرحله خلص عديناها، صعبه. تجاوزتوا عنها؟ تجاوزنا وصعبه، بدريش ترجع بالزمن، انا بدي اعيش مع اولادي، ما خلص الاولاد كبروا وخلصنا، خلص يعني بزبطش ابو شادي، انهي خلص انهي. يعني احنا تعاملنا ايش كصحبه، يعني من اولها اصحاب.
يعني انا مثلا صار مثلا احكي له يابا تزبطش مش راكبه، احكي لي على لساني. انا لليوم هيني انا بحكيلوش يابا، ابو شادي. ايش ايش ابو شادي وايش ابو شادي هيك. يعني علاقتنا صحبه مميزه، يعني صارت صداقه اكثر ما انها ايش علاقه الاب مع الابن او الابن مع الاب. فهو صاحبي، انا بتعامل معاه صاحبي هسه. فهي شفتها علاقه منيحه حلوه يعني تمام. فعلاقه الابوه ما فيش يعني 7 سنين انا مش صح اني حكيت له يابا بجوز مره او مرتين، من ضمنها لما نحكي له يابا ما يردش. ليش؟ لانه هو نفس الشيء، هو عاش 25 سنه في السجن ما حدا قال شو يابا. هذا مصطلح جديد، ما حدا بيحكي شو يابا. كنا له مش الحق عليك، الحق علي بناديك يابا، احنا جيناك مشان نحكي لك يابا وانت بتردش وبيعرفها هاي القصص. فكنا نضل نضحك عليه. طيب ماشي ابو شادي. طيب اللقاء الثاني اللي هو حصل خارج اسوار السجن اللي بنعرفها وفي فلسطين كمان، ايضا فلسطين هي سجن كبير بس التقيتوا مع بعض. صحيح. ايش كان خصوصية هذه اللحظات شادي؟ اكيد يعني اول شيء ابوي لما روح بصفقة التبادل بال 18/10/2011 انه مطرح ما استقبلني انا ودعته بنفس السجن ونفس المربع بعسقلان، نفس البلاطة اللي هو استقبلني فيها انا واخوي. كنا يعني بس تبدلت الادوار. انا ودعته، بست ايده، قبلته قلت له خلص بالنسبة إلي أنا هسه روحت. كان ضايل لي وقتيتها 18 سنة، لسه قدامي شوط كبير. فكنت أنا يعني هي يعني إنه أنصحها إنه روح وشال عني جبل وروحني معاه. يعني بالنهاية هو ترويحته بالنسبة لي خلص شال عني حمل كثير كبير كبير. وبس قلت له يعني إن شاء الله أنا مش مطول ولاحقك. يعني صح هي طولت شوية يعني 13 14 سنة، بس إلا إنه حصل. هاي المحطة الأولى بلم الشمل، أول مرة بنجتمع أنا وأبوي وأخوي. هاي المحطة الثانية هي صفقة التبادل الثانية اللي هي شملتني. هاي برضو يعني بالنسبة إلي كانت إشي مقدس، يعني إنه اسمك يطلع بعملية التبادل قبل بيومين وأنت أصلا مش مهيأ. أو كانوا أصلا أنا ما كنتش مبلغ إني مروح أصلا. أنا كنت في المرحلة الثانية اسمي، ما كنتش عارف إنه هاي مش بالمرحلة الأولى. لا مش بالمرحلة الأولى أصلا. الدفعة هاي جمعوهم، يعني طلعوهم من القسم عندنا يوم الأحد، طلعوا الشباب وخلص انتهت. صاروا في عوفر. هسا أجا اسمي من الأحد، أجا الخميس، أجا الشرطي بينادي بيحكي شاد البرغوثي يجهز حاله. أنا بفكر إيش هذا يوم الخميس الساعة 2، بفكر زيارة محامي. قلت للشباب بينادوا سلم على المحامي طمن الأهل كذا. لا بحكي شادي جهز اغراضك، يعني اواعيك فرشتك احرامك، احنا كل واحد بيطلع لازم تطلع كل اغراضك الشخصيه عشان تسلمها لاداره السجن. كنا شو فيه يعني معقول قمعه بجوز نقل على قسم ثاني. ففي شاب من الكولتس زم اغراضي وطلعهم. فسمع الشرطه بيحكوا هو متشحرير، يعني هو مروح. فرجع الشاب طاير من الفرح، شادي بحكي له لك مالك شو في مالك زي المجنون جايني. قال لي انت مروح، انت في الصفقه. قلت له اسمع تمزحش معي، انا كنت العب شطرنج. قلت اطلع من راسي، شو انا مروح؟ ما هي صار لها الدفعه هي في عوفر صار لهم اسبوع تقريبا. هسه شادي اسمي لا. قلت له ساكن من الموضوع تمزحش خلص. فلما انا زميت اغراضي بقول لي والله اللي هي بحكي للشرطي وين انا، بقول لي انت برا. خلص وقتها عرفت انه انا بالصفقه. هانا ساعتها بلشت ايش؟ بلشت اطلع من السجن. يعني صارت ايش عمليا؟ صار صرت اضرب، عقلي بطل معي. وصرت يعني الخميس يعني انا السبت مروح، يعني ضايل معي اقل من 48 ساعه بكون مع امي وابوي. انا صارت الاشياء تروح وتيجي بعقلي. صرت معقول قربت، يعني لم الشمل خلاص انتهى. فصار هنا الصراع. صرت شوي شوي أغادر السجن بعقلي بفكري، شوي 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 شوي، يعني أشلح ثوب أو قميص السجن شوي شوي. توصلت عوفر. أنا لما حطوني بباص الصليب طبعا ما نمتش من الخميس للسبت، هذول ما نمتش فيهم ولا دقيقة ولا ثانية.
ليش؟ بديش يكون حلم. حلمنا كثير انه مروحين، فبديش هذا نفس الاشي يكون حلم. قلت اذا نمت بديش احدى الاسرى الشباب اللي عندي بالغرفه ينبهني، فضليت صاحي عشان يصير حقيقه، عشان واقع، عشان ما اسمح انه ولا لحظه انه انا نام واصحى انه فعلا يعني انه حلم. فضليت صاحي لما اجوا اخذوني الساعه يوم السبت الساعه 4 الصبح، كلبشوني وطلعوني، شيكوا على الاسم على مدير السجن واستلموني الشباك انه هذا هو الشخص اللي مروح. فهي هي بعدين لما طلعوني على باص الصليب طبعا دخلت في حالي وصارت شوي الارباك وصار في خوف وصار يعني. ايش المشاعر اللي سيطرت مشاعر عليك؟ اكيد مشاعر حلوه. حسيت حالي هيك استلمت شهاده ميلاد جديده. يعني كيف واحد يعني انت عارفه شو يعني واحد كان عايش بقبر يطلع له هيك للحياه للنور، واحد عايش بعتمه في ظلمه، واحد هيك يعني بعيد. يعني انا بعرفش شيء عن عيلتي اصلا، انا سنه وشوي بعرفش عن شيء عن اهلي، فيش لا تواصل ولا زيارات ولا يعني انا اصلا مش عارف شو اهلي، يعني شو بستناني. يعني برضه في عندنا خوف انه معقول عايشين مش عايشين. طب الوالده طب الوالد طب ابوي معتقل ولا مش معتقل؟ يعني انا بعرف انه ابوي اكثر من مره بيجوا بيعتقلوه بيسووا شيء. طب انا بدي اروح، ما ممكن يعمل انا يعني في سيناريو انه ممكن اروح ابوي واخوي مثلا معتقلين يعني بدي اروح على حياه. طب شو هيك طب شو هيك في صراع. فبس انا لما وصلت عوفر ضابط الشباك حكاني تليفون، يعني كل اسير بده يروح بيحكي مع اهله انه هي انا مروح بس بدناش اي نشاط بدناش اي مهرجان بدناش اي تصريحات تهديدات. بس انا شو رنيت على ابوي لما شعرت انه برن تليفون ابوي طمنت، قلت لحد الان الامور تحت السيطره، معناته بدام تليفوني برن معناته برا. فلما رد على التليفون قلت له ايش ابو شادي شو اخبارك؟ اهلا بكل بقول له شو بدك تيجي ابصر ايش هيك ضبط الشباك بيضحك انا عارف انه بقول له عارف مين معك؟ هيك شوي كتم صوت شوي فكر بجوز حوالي 10 15 ثانيه بحكي لي شادي؟ قلت له ابنك. قلت له يوم بكون عندك انا هيني عند ضباط الشباك وانا مروح وما بيعرفوش طبعا انه انا مروح يعني. فساعتها خلص هم نفس الاشي ارتبكوا، الصوت طلع في البيت وصاروا يصيحوا الاولاد الصغار واخوي وكذا. هاي كانت برضه من اللحظات الصعبه يعني انه انا. ولما طلعت باص الصليب نفس الاشي، لما دخلت بتونيا وشفت ابوي واخوي وشفت الشباب وشي زي هيك فعلا الاسر يعني 22 سنه لخصتها انه انك قميص كنت لابسه قميص بس 4 ازرار فكيتهم وزتيت 22 سنه وراي. هاي هي لما حكوا لي يعني انت يعني شو 22 سنه؟ قلت لهم قميص وشلحته. انا لما شفت امي وابوي وحضنتهم واخوي ما يعني 22 سنه عباره عن ثانيه هيك طاروا راح. قديش في عذاب، قديش في الم، قديش في وجع، قديش انسرق الواحد من عمره من شبابه، قديش انحرم من امه وابوه، بس شعرت انه قميص وخلص. هاي هي فترة الأسر. بس هذا القميص هذا السجن شو عمل فيك كمان شادي؟ شو ترك جواك أو أنت شو تركت؟ أكيد السجن فيه يعني كمان ما بنقدر نلغي هدول ال 22 سنة. هي مش عملية إلغاء، هي عملية إنه المعاناة اللي أنا عانيتها مقابل إنه أنا أكون بحضن أمي وأبوي، كل هاي المعاناة ذابت راحت خلص. يعني أنا بالنسبة إلي يعني تحولتها ايش؟ لحلاوه، لإشي حلو بحياتي. غيرت معناها انه انا ما قدر السجن ياثر فيي، انا اللي اثرت في السجن، انا اللي طوعت السجن، خليته هو يتكيف كيف انا بدي. انا ما لحقت السجن كيف هو بده ولا السجان شو بده من الاسير، لا انا شو بدي في هاي المرحله. انا اللي بدي اشكل حالي، انا اللي بدي اصنع ذاتي، انا اللي بدي ابني حالي في مستقبل في هدف. انا يعني في النهايه السجان بالنهايه بده يكسر اسير، بده ينهي اسير وما بده اياك انك تعيش حياه طبيعيه ويكون انسان بمشاعر. لا الاسير اصلا هو يعني كتله من المشاعر وكتله من العواطف. بالعكس الاسير يعني محروم
والاسير مش بس يعني انه بس بالاسر وبالسجن حس بده يحط ايده على خده وخلص انه انا بدي اقضي حكمه وخلص، لا احنا كملنا، يعني كملنا علمنا، كملنا دراستنا، كملنا، عندنا اهداف، عندنا برا، يعني كل واحد عنده مشروع، عنده عيلته. انا مثلا ما استسلمتش، يعني كملت التعليم مثل كل الاسرى، اتعلم عبري، اتعلم اشياء كثيره، ضليت امارس الرياضه، يعني طور حاله. إيه مثلا انا كنت متابع بيتي لحظه بلحظه، انا كيف بدي بيتي، يعني اخوي كله قلت له يعني خطوه بخطوه، انا كيف بدي بيتي، انا بنيته كيف بدي انا، عن طريق اخوي، يعني دليل انه انا عايش معكم، انه انا موجود مش مغيب. فهي برضو انت يعني هاي تسجل، يعني مش بس اسير رقم، انت رقم، يعني كيف انت يعني صاحب قضيه برضو، صاحب رساله. فكان هو يعني انه مش انا بس مجرد رقم محطوط في زنزانه او بثلاجه او رقم من الارقام في هالمقبره، لا، كنا لا، انه الانسان لازم يكون حضوره متواجد، سواء دوره بالسجن او برا السجن. وانا رسالتي ما انتهت، يعني حتى باسري لا، لانه جاي مرحله اكون فيه برا، وكنت متفائل وعلى امل وثقه، عارف انه هذا يوم من الايام وقريبا هذا الباب، باب الزنزانه، مدير السجن راح يفتحه غصب عنه، هذا الكفر راح ينكسر، وهذا التحدي اللي صار. وفعلا اجى مدير السجن هو اللي فتح الزنزانه، وهو اللي اجى فتح الكفل وغصب عنه. هذا هو معنى انتزاع الحرية طبعا، انتزاعها بالمعنى الحرفي لكلمة انتزاع. في موقف معين في هدول 22 سنة بكل الآلام الموجودة فيها بضل حاضر في ذهنك، ترك في ذهنك أثر معين مرافقك في الحياة عمليا هلأ في مرحلة الحرية؟ هو الانتزاع اكيد لما انت بتروح بصفقه، يعني بصفقه تبادل، هاي هو انتزاع، انك تروح غصب عن اداره السجون. يعني بالنسبه لك انت بتروح انه انا هاي روحت غصب عنكم وبتحدي، وانا بالنسبه لي انه انتم كنتوا بدكم ايانا نموت بالسجون، انتم فتحتوا لنا مقابر بس احنا حولناها لجامعات لمدارس. هاي التحدي، انك انت تضلك ايش، بنفس النفس، بنفس القوه، تضلك صابر، تضلك التحدي عندك خلص للاخر، سواء بالسجن ولا برا. فاحنا انتزعناها هاي، انه برا السجن نفس الاشي، انه انا برضه عندي حلم، انه انا انتزعتها انتزاع. ايوه لقينا ابو شهدي، شفت قلنا لك راح نلتقي. العم فخري البرغوثي أيضا علم من أعلام قرية كوبر، وهو والد الأسير المحرر شادي البرغوثي. 34 سنة قضاها في السجون. كنت بقول لشادي إنه أنتوا كعائلة انتزعتوا الحرية أبا عن جد بالمعنى الحرفي للكلمة وليس بالمعنى المجازي. بس سؤالي إلك عم فخري، إنه قديش اختلفت معنى الحرية في لحظة تحررك أنت وانتزاعك للحرية ولما تحرر شادي؟ شو الفرق بينهم؟ طبعا انت في فرق شاسع بين لما روحت انا وتركته في داخل السجون في عسكلان، فكانت الدمعة في هذاك الوقت وهو يودع فيه وودع فيه، كانت نسيطر على الدمع ولا على المشاعر ولا على الاحاسيس، لاني تركته في السجن. فكانت الحرية يعني منتقصة بشكل غير طبيعي، لأنه ما في أغلى من الإبن يعني في حياة الإنسان، يعني الأبو. إني تمنيت إنه يبقى معاي، يعني نروح سوا ونفرح سوا ونكون في بيت مع بعضنا، ولكن الشانس ما كان من شانسنا، يعني أنا وياه نروح مع بعضنا. ولكن إنه بعد فترة من السنين خرج إلى الحرية، وكانت الحرية كاملة، بالرغم أنه إخوتنا وحبتنا في داخل السجون لسه لحد الآن في متواجدين، خاصة الأحكام العالية اللي عشت معها سنين طويلة، 30 سنة ناس عشت معها، وفي ناس 20 سنة. فهذول بضلوا في الذاكرة معي، يعني ما بقدر أنساهم، لأنهم هم جزء من حياتي وجزء من ثقافتنا ومعاناتنا وفي داخل السجون. يعني
دم وألم وكله مع بعضنا البعض في داخل السجون. فبتمنى أنه الإخوة في داخل السجون القدامى أن يخرجوا في هذه الفترة القريبة من أجل يفرحوا أهاليهم معهم. شو عمل فيك السجن عم فخر؟ ولا شيء. كيف؟ لأنه أنت لما بتبكي رايح على السجن وعندك مبدأ وعندك أخلاق وعندك شعب محتل، أنت ما رحت لأنه بدك يعني التاجري، ولا رحت من أجل مصالح شخصية، ولا من أجل إنه يبقى الواحد يعني لا سمعة معين. يعني لا، إحنا من بداية حياتنا إلي أخو استشهد في 70، وهذه كانت البداية. من 70 لحتى اليوم ما كناش نلتقي في بيت واحد الإخوة ولا القارب في داخل البيت هذه السنين. ولكن لما خرج شادي من السجن اجتمعنا الأول مرة عبر المرحلة السابقة 47 عام، أول مرة بنجلس مع بعض وبنشرب كاسة شاي أو نسكافيه مع بعضنا البعض. ولكن لحد الآن أنا بشعر إنه طابع الحلم موجود في اللقاءات، لأنه مش مصدق لحد الآن إنه فعلا إنه شادي برا في قريته، في مدينته، في فلسطين حرة. وهذا يعني أفضل شيء في حياتي إنه يبقى حر. كنت بتتوقع انك رح تعيش هاي اللحظة اللي تجتمعوا فيها كل لا يوم؟ والله أقول لك إنه الإنسان ما يعني أنا مريت في مرحلتين صعبات جدا. يعني مرحلة الكورونا قعدت 2.5 في الاستشاري، بكت على حفة الموت يعني، وفعلا كانت على حفة الموت. وبعدها عملت قلب مفتوح، فبقى الواحد يعني مش حاسم انه يطلع شادي وهو احنا احياء، خاصة انا. بس الحمد لله رب العالمين يعني خرج، وكان يعني يرفع الراس، وكان معبر جدا من حد ما نزل من الباص. لأن أنا قبل وأصل بكيت، جايين الجيش على الدار وكسرين عندي الضلع اللي عندي، لأن بدي مشان ما استقبلوا شبه ابني، ولكن استقبلناه بكل ما معنى الكلمة. بعد هذا العمر التقيتوا في السجن وهلا عم تلتقوا برا كأب وابن. صح. قديش حسيت انه انسرق منك دور انك تكون اب مع اولادك، تعيش معهم، تلحقهم كل العمر، مش بس فترة تدرسهم؟ مش كل الفترة، كل العمر. لأنه لما أنت مثلا أنت عندك ابن إذا ما ربيتهوش من البداية تطلعي معه ويطلع معك، ما بتشعري في داخلك بانتماء أو بمشاعر وحسيس مثل لما يبقى واحد يجي يقولوا لك هي هذا ابنك. أنا شعرت إني يعني بس في الهوية بقى مكتوب إنه ابني، ولكن فعله ومشاعر وما أشبه ذلك ما كانتش يعني مشدودة تجاههم في داخل السجون. وهذه كانت صعبة، ولليوم تشعر إنه في حاجز بين الابن والأب. صح بحاولوا هم يكسروا هذا الحاجز، وبحاول أنا، بس خلاص هذا غصب عنه وعنهم. يعني مش إنه والله لأني بدي أنا ولا هم بدهم، لا، لأنه الواقع أنت بتعيشي على سمع إنه لك أولاد 2 27 30 سنة وأنت يعني بتنتظري في أبنائك. فكانت قاسية جدا على مشاعرنا وحسيسنا، يعني في السجن وخارج السجن. يعني لما اتصل في إنه هيوتو بده يروح، أنا ما صدقتش لما قال هي السبت مروح. بس وين صدقت؟ لما جا الجيش علي في الليل الساعة 3 في الليل وبلش يكسر في الكزاز وفي كل الدار، وبكل هذا ابنك اللي بده يروح. قلت له وبلشوا يضربوا. فأدركت إنه ابني مروح، بالرغم إنه بضربوا فيي وبالرغم هذا، ولكن داخلي مرتاح نفسيا إنه ابني مروح بكرة. فكان الألم يعني ما أعطيتوش
المجال قد ما اعطيت الفرحه داخلي انه مروح ابني. الحمد لله يا رب الحمد اللي جمع شكرنا أصف روحت الحمد لله شكرنا اللي نتغدى مع بعض ونتعشى مع بعض ونفطر مع بعض يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله. يعني هاي الحنونة بتذكرني أيام طفولتي. بعد 22 سنة كنت هاي الحنونة كان عندنا جدي مربي غنم، فكنت أسرح معهم يعني في بعد المدرسة. فكنت أنا من هاي أفضل، يعني بتعرفي لا كان عندنا محلات ورد ولا بوكيه ورد ولا أبصر إيش. فكنا إحنا إيش وإحنا صغار نروح على الحنون، في أحلى من الحنون. فكنا إيش أنا بالنسبة إلي ألقط كل هاي الحنون، أجمع لي 30 40 وحدة ونسوي منها بوكيه الورد. بس ما كانش يكلفنا شيء. اليوم بدك تروح تشتري بوكيه ورد بدك 100 بس ايش بتقول انه هاي اول مره بعد 22 سنه انك بتلمس ورده، انك انت يعني هي بترجعك، حكيت لك بترجعني لطفولتي. احنا يعني بالنسبه لنا يعني بالنسبه لنا الارض، يعني انا بالنسبه لي عندي ارتباط بالارض غير طبيعي. بحب الارض. يعني انا بحب اعيش حياه بريه، عيش تحت شجره، عيش مع الخيل. أنا بعشق الخيل. بحب أرمي حالي عند صخرة، بحب العيون، بحب المي. أنا بحبش بغض النظر يعني هيك الكثافة السكانية والزحمة وهاي. كل إشي عم بتقوله هو نقيض السجن 100%. يعني أنت اللي عشته بالسجن أنا بدي أعيش يعني كيف نقيضه. بديش إشي بيشبه، بديش إشي يذكرني بالسجن أو إشي حياة بتشبه السجن فأي إشي بأي تفصيلة. فأنا هيك بحب أول شيء بحب مرات يكون في إلي مساحة خاصة إلي هيك إلي كشادي، أشعر إنه أنا خلاص طلعوا أنا لحالي. أنا هيني بمشي في الجبل لحالي، ما حدا ينادي علي، ما حدا يجي يمشي معي، وبديش حدا يعني كيف مثلا إنه ما حدا بتشايفك، ما حدا بيراقب فيك. هاي هي يعني الخصوصية. إحنا يعني عشنا فيش عندنا خصوصية. حكيت لك احنا خصوصيتنا مراقبة كل الوقت، كاميرات كل الوقت، كل انتهاك الوقت للخصوصية، سواء عن طريق الأسرة. أنا المساحة اللي بتطلع لي بالغرفة، يعني احنا 10 بالغرفة، مساحة الغرفة تتجاوزش 20 متر مربع. أنا كل ما أملكه هذا إذا بيطلع لي يعني الورثة، خلينا نحكي ورثة الأسرة، بيطلع لي 2 متر مربع. هاي حصتي أنا بالغرفة. فيش اللي 2 متر. طب هانا أنت شو 2 متر لما أنت تشعر إنك تمتلك جبل إلك، تمتلك هالزيتون، تمتلك الأرض، تشوف هانا حصان، تشوف لك هانا غزال، تشوف لك إشي. طبعا هاي بالنسبة لي إشي كبير بعنيني. شادي، خصوصية كوبر بالنسبة لإلك، دائما إحنا بنعرف إنه كوبر هيك معروفة باسم كوبر العصية، وملانة كوبر بقصص أسرى داخل السجون وأسرى محررين. يعني في ارتباط خاص بين أهل هاي البلدة والقضية الفلسطينية والسجن تحديدا. يعني شو كوبر بالنسبة لإلك، أو شو خصوصيتها من كل بلاد فلسطين وقراها؟ يعني كوبر هي مثل باقي القرى الفلسطينية، يعني كل قرية يعني هي مصنع للرجال، كل قرية هي بترفض الاحتلال، فهي نموذج من النماذج الموجودة. يعني هي مش للحصر كوبر وكأنه يعني بس كوبر، لا بالعكس. يعني كل القرى الفلسطينية والمدن والمخيمات هي مشاريع يعني أو يعني انطلقت ضد الاحتلال. هسه كوبر بالنسبة لي هي يعني إلها تاريخ صراع مع وضد الاحتلال، يعني تاريخ كبير وفي أسماء يعني ثقيلة ووزن ثقيل. فالاحتلال حتى يعني الشباك بتعامل معها بمعنى إنه حالة خاصة. يعني أنا لما قعد معي ضابط الشباك حكى لي أنت مروح على بيئة أنا بعرفها، بعرف من والدك البيئة كلها المحيط تاعك، انتبه حذاري. فهو عارف شو يعني كوبر، يعني شو كوبر بالنسبة له، شو ساوت يعني بالنسبة له كعمليات، كشباب، كأسر، كشهداء. فهو عارف هذا الاشي. ضابط الشباك حكى لي أنا يعني بمعنى إنه أنا اللي مع كوبر أنا موضوع شخصي، بتعامل معكم زي الإنجيل. أنتوا لازم أول بأول نقصكم، يعني كل ما طلع شوي الإنجيل ماكينة لازم نقص جيل بعد جيل أنتوا، لأنه بتأمل لكم. مش قلت له أنت حر يعني سوي اللي بدك إياه هسه.
كوبر يعني هيك جبالها يعني بتشعر انه يعني هي صامده وصابره، تتحدى الاحتلال، يعني بترفض، يعني جبالها شوف تطلع شيء، ترفض حياه العبوديه. فكوبر بالنسبه لي بتعني لي كثير، يعني كل مكان فيها بشعر انه انا ولدت من جديد. انا بالنسبه لي يعني تاريخ شحرورة وتاريخ ترويحتي هي شهاده ميلاد جديده. انا كنت متوفي وطلعت هسه هيك حياة، شوف أهلي، شوف ولاد بلدي، شوف الحياة فيها، شوف شبابها، شوف أطفالها، يعني شيء استنيناه 22 سنة. فالحمد لله الله أكرمنا ورجعنا وشفنا الناس وشفنا الشباب واندمجنا مع الناس، وبنحاول نكون على مسافة صفر مع الجميع. بالضبط، هذا اللي بدي أحكيه. معظم الأسرى المحررين لما بيطلعوا من لحظة السجن للحرية بيكونوا مش قادرين يتعاملوا مع كل هاي التغيرات. بحالتك شادي أنت كنت كاسر هذا الحاجز، يعني قادر تندمج مع كل المتغيرات بالرغم من إنها كثيرة ما بين السجن وما بين الخارج. فشو السر؟ في سر أكيد يعني. السر هو إنه أنا جاهز لهذا اليوم من السجن. اشتغلت على حالي إنه يكون يعني على نقطة صفر مع كل الأجيال، وإنه أنا مهيأ نفسياً وعارف البلد. يعني أنا يعني عندي خلفية عن البلد وعن الشباب وعن الناس وكيف، والعادات التقاليد تغيرت ما تغيرتش. أنا بعرف إنه في تكنولوجيا وفي أشياء كثيرة، بس إنه ضلت العلاقات الشخصية، إنه أنا قدرت الحمد لله إنه أكسب الجميع، بمعنى إنه أكون قريب من الجميع، وإنه ما ضل عايش حياة الصدمة. وهذا يعني كل واحد إنه يكون في مسافة أو يكون في عائق، إنه أنا يكون في إشي يعني مانع أو إشي يعني اللي يخليني أرجع خطوة للخلف. لا، أنا قدمت خطوات بخصوص العلاقة مع الناس، والحمد لله هذا إنجاز بالنسبة لي. خلاص ارتحت منه، إنه أنا بعيش حياة طبيعية هسه مع الناس. أنا ما بعيش كأسير محرر. أنا هسه بيعاملوني وبيحكوا لي أنت يعني، أنا بالنسبة لي يعني وكأنه طالع رام الله يومين ثلاثة ومسافر أسبوع وراجع. يعني ما حسنا إنه أنت إلك 22 يعني غايب عنا، من طريقتك، من أسلوبك مع الناس، مع الشباب، مع الأصحاب، مع حتى أولاد المدرسة، الأطفال لما رحت على الملعب، حتى أي شيء حال. فهم بيحكوا لي أنت ما انقطعت، وهم نفس الشيء. فهذا الحمد لله يعني هاي كانت ميسرة بالنسبة إلي، وهاي قفزة بالنسبة لي ممتازة، يعني أسست لإشي مستقبلا منيح إلي. شو بتحلم هلأ؟ بدك تتزوج مثلا؟ بدك تروح بمسار تعليمي؟ بدك شو بتفكر؟ وين والله حاليا أنا عندي اللي هو مسار التعليم، أخلص الماستر من جامعة بيرزيت، أهم إشي سجلت. المسار الثاني أكمل بيتي، والمسار الثالث هو الأهم، إنه أهم إشي إنه أنا يعني مع والدي ومع والدتي ومع أخوي بنفس المكان. هذا أهم إشي يعني بالنسبة لي. كل الأحلام والأهداف بتتحقق، بس أهم هدف إنه أنا حاليا مع أمي وأبوي وأخوي ومع أولاده. هاي اللي بدي إياها. هسه مسألة الزواج والارتباط هاي مقدور عليها، يعني مسألة يعني إن شاء الله يعني 4-5 سنين إذا الله وفقنا بنفكر في الموضوع. إن شاء الله. هي أمك سمعتك، هي عشان هيك. تعالي خالتي، تعالي هون. يما البسس نقطة ضعف البسس. أنا تحب البساس؟ نقطة ضعفي بحكي في بالسجن بساس؟ يما لو أخرفك هالقصة. خرفني عن بسي. انسى خلص انسى. ربيت قول. أنا طبعا أنا بالنسبة إلي من الحيوانات بحب البسس. فأنا يعني قبل السجن عندي كانت بسة، يعني ضل ربيها وتضل عندي. فحرب لما صارت الحرب كانت ورا الشباك في بسة، فصرت أنا شوي يعني يجينا الأكل، فكنت أشيلها من حصتي. يعني خلص شلت لها صحن مع كاسة مع كل إشي. مثلا يجي شنيتسل مثلا، خلص أشيلها من الحصة
خلص هاي الشباب يعرفوا حصة للبسة، هاي ما فيش زيها، ما فيش. مع اللبن مثلا إلها حصة، مثلا الطونة إلها حصة. خلص كل يوم شو بيجيني وجبة أشيل لها وأحط لها. فالبسة تضل عند الشباك وضل أطعمها ضل. خلص هسا إذا غبت عنها شوي أو أهملتها ضل تنادى علي، ضل تمويلي. هسا أنا اللي أزود إشي استغربته يوم ولدت، هذا اللي إحنا اللي بالغرفة كنا في إشي، ليش سوت هيك؟ يوم ولد أجت تولد معاد صلاة الفجر، أجت وصارت تموت وكنا بصير شو مالها مريضة؟ لا نحط لها أكل ما تأكلش. المهم شوي اللي هي ولدت على الشباك عندي، ولدت. بعد ما ولدت هيك حسيت انه كل شادي، يعني بتحكي لي شادي، انا بس حبيت اخبرك انه هيني ولدت وانت اول واحد بدك تشهد ولادتي. فهيك كنا يعني الشباب الاسرى بكونوا والله انها اصيله احسن منكم انتوا، هيني طعمتها. ففعلا ولدت على الشباك وهيك صفنت فينا يعني هيك شوي وزمت ابنها وراحت. فقلت خلص هي جاي تخبرني شادي انه انا هيني ولدت. هاي صارت والجميع استغرب انه ليش هي. هالقد التفاصيل الصغيرة شوف قديش مهمة، يعني البس انه زي هيك وفي. هاي هي. تعالي خالتي اقعدي جنبه. خليه يفوت. هينا جايين. تفضل هيو في فوت. خالتي يعني لأول مرة كمان عم بتعيشي مع شادي، بتطلعوا مع بعض بعد كل هذا الغياب. كيف تغيرت الحياة بوجود شادي معكم، أو كيف قادرة تعبري عن هذا التغيير؟ يعني كيف الواحد بقى يعني يستنى في هذه اللحظة إنه نشوفه ونحضنه. يعني كانت استقباله إنه فرحة للجميع، فرحة إلي لأبوه لأخوه لأولاد أخوه وللناس جميعها، يعني مش بس إنه. كانت الفرحة يعني في عينيهم الأهل والجيران وكلهم يعني. انت تعودتي تعيشي معظم حياتك بغياب حدا من أفراد العائلة، اليوم الحمد لله انتم مجتمعين. يعني الشعور غريب. يعني أول شيء زوجي اعتقل، قعد 34 عام، وبعدين الأولاد كبروا وكانوا يعني على مهج أبوهم، قاوموا يعني الاحتلال وقاوموا واعتقلوا، يعني أجوا اعتقلوهم من البيت وأخذوهم. كانت يعني صدمة إلي، يعني يعني أظل لحالي. أقول لهم يوم ما بكدي أبوكم وبصر شو، خلص اهدوا وقعدوا، هذا ما خلص فيش فايدة. فيش فايدة. وشو بده يسوي؟ اعتقلوا وراحوا عند أبوهم. يعني كانت لما راحوا عند أبوهم كأنهم طلعوا، يعني خلص عند أبوهم، شافوا أبوهم وقعدوا معهم وانبسطوا هيك. وأنا شو بدي أسوي؟ خلص يعني عندي ولا عند أبوهم، يعني كلكان عليهم وإشي، بس خلص عند أبوهم. يعني أمنتهم عند أبوهم. وهلا الحمد لله يعني طلع، والحمد لله لكينا احنا وياه واجتمعنا احنا وياه، والحمد لله هينا قاعدين مع بعض وبناكل وبنشرب. ربنا أفرجها عليه، يعني مبسوطين. يعني قد ما تقولوا يعني ما بعبر عن فرحتنا، يعني الجميع، يعني الأهل وأبوه وأخوه بنات أخوه. يعني كانت يعني لما قالوا بده يطلع شادي، يعني شو هذول، عمي بده يطلع، عمي بده يطلع، كلهم يعني الحمد لله انبسطوا وصرنا بعم وبدنا نصير بعمه.
معناته عم فخري احنا اليوم عم نعيش نوع من انواع الحريه المجزوءه المشروطه اللي بنلتقي فيها كمان مع بعض، بنكسر حاجز السجن التقليدي والسجن الاكبر اللي هو فلسطين لهلا. صحيح. ولكن الحريه بالمعنى المطلق ما في وجدناها. ما في المستحيل توجديها، والشعب الفلسطيني تحت في المسلخ، يعني اللي في غزة في مسلخ غير طبيعي، يعني فقدت الإنسانية في كل الشعوب العربية والدول الأوروبية، يعني في هذا الجانب كده دائما يغنوا بالحقوق الإنسان ولكن عند الشعب الفلسطيني فيش حقوق إنسان ولا عندهم أي مؤسسة تقوم بواجباتها للشعب الفلسطيني. وإحنا كطبيعة الشعب الفلسطيني دائما بنواجه على النقطة البيضاء، ما بنواجهش على السواد، لأن السواد معبي الدنيا، فبنبحث عن النقطة البيضاء اللي نكبر هذه النقطة اللي نعيش دائما بأملها. بعد هاي القصة كلها 34 سجون سنة سجون بكل ما تخللها من ألم، وكمان المعارك الخارج السجن الصغير، شو اليوم العم فخري بأمل بحلم بتطلع لقدام؟ طبعا أنا بطلع مثل أي إنسان فلسطيني حر عنده الانتماء الحقيقي لشعبه، إنه لا يمكن من كل الكرة الأرضية مش موجود ولا شعب إلا شعبنا تحت احتلال، فواجب إنه بكل الثمن إنه نقاتل حتى نحصل حقوقنا الكاملة مهما كان الثمن، لأنه ثمن صح غالي ولكن الوطن أغلى من كل أبنائنا وكل أهالينا، لأنه طريق طويل لكن بنصل بنصل بالآخر بنصل وبنثبت ورايحين نبقى إحنا الزنبرك الأساسي في المنطقة. كثير هيك بعطي إحساس بالراحة النفسية بالأمل هيك.